خير. صخر؟ شو عم تعمل؟ شو خصك انت؟ بتفل من هون ولا بطلب لك ال security؟ رح تخرس ولا ببلعك اياها؟ لا صحيح انك انسان بلا مربى. انا بلا مربى يا ابن الزبدة. واللي بيطلع فيها بحرق ضيعة وما فيها.